Coucou الزينات، coucou الغزالات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم جيت نحكي لكم على هاد la marque تاع ميك، c'est une marque algérienne خواتاتي. فيها les gels douche وفيها les masques وفيها بزاف تاع les produits وحدين اخرين. L'essentiel انا اللي راهم عندي برك ال gel douche وعندي le masque نتاع l'argile blanche éclaircissant، نستعملوه le visage ونستعملوه le corps. بالنسبة لل gel douche خواتاتي، اكتشاف ال gel douche روعه روعه روعه. راح نبدا نوري لكم، راح نوصف لكم ال gel douche كيفاش داير. انا هذا اللي استعملته، هذا مازال ما استعملتوش. Voilà، هذا نتاع la vanille نتاعو ما يديباسيش 40,000، فيه 400 ملي، يعني يشد يشد يشد. الحجم نتاعو بزاف كبير كيما نقولوا. عندي نتاع la vanille وعندي تاع noix de coco. تعرفوني نحب هاد الروايح، les senteurs تاعهم البنات يريحوا la vanille. هذا يريح la vanille، كي استعملته قلب لي الدوش تاعي، قلبوا الريحة تاعو ما تامنش عقلكم. معلوم خواتاتي، ال gel douche ما تشدش الريحة تاعو، que ce soit تاع l'étranger ولا تاع الجزائر، ما تشدش خلاص الريحة تاعو. يعني ما تسناوش يقعد فيكم الريحة حتى مور la douche. اكيد Gel douche le rôle تاعو هو ترطيب البشره، وهذه الحاجة اللي مليحة فيه، يرطب البشرة ويخلي رائحة بزاف طيبة كي تكونوا في la douche، الريحة تاعو روعه. وكذلك الحجم نتاعو كبير، surtout اللي عندهم العائلة كبيرة يشد لكم بزاف، واللي يدوشوا بزاف تاني يشد لكم بزاف. وهذا خواتاتي كيما يريح كيما راهم دايرين هنايا citron وكذلك noix de coco، يريح le citron ولا noix de coco بزاف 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 شباب الريحة تاعو. هذا مازال ما جربتوش، ريحته روعه. وهذا تاع la vanille اروع، لانه انا نحب بزاف la vanille. Donc هاد le gel douche خواتاتي ولا اروع. علاش راني نقول لكم ولا اروع؟ Parce que le prix تاعو يوالم الجميع، هذه رقم واحد. رقم اثنان، بالنسبة لهاد les produits نكونسوميوهم بزاف، كيما le dentifrice، كيما ال gel douche، كيما les shampoings، ماذا بينا يكونوا الاسعار تاعهم يوالموا الجميع. وعلى بالنا خواتاتي كامل المدخول تاعنا يعني بسيط، المدخول تاع الشعب الجزائري بسيط، وماذا به يشري حاجة تكون قليله في le prix وتكون de qualité. يعني par rapport كيما قلت لكم la dernière fois في les stories، par rapport qualité prix ولا اروع صراحه. هنا عندنا le masque نتاع visage، عندهم تاع le charbon، انا راه عندي هنا نتاع l'argile blanche، يفتح، يمد تفتيح للبشره. ولكن باش نكون صريحه معكم، وحده ما يكفيش، لانه التفتيح يكون الوقت اللي تكونوا تستعملوا الماسك. انا استعملت بزاف تاع les masques خواتاتي، واستعملت الماسكات الغاليين، التفتيح يكون فقط le moment اللي تكوني تستعملي le masque، c'est-à-dire كي تغسلي le visage تاعك يبان هذاك التفتيح، ولا تغسلي la partie اللي استعملتي فيها le masque يبان التفتيح. Mais من بعد اذا ما استعملتيش معاه d'autres produits، c'est-à-dire ما استعملتيش une crème hydratante éclaircissante، ولا ما استعملتيش l'huile de rose، ولا استعملتي حاجة واحدة اخرى، ما راحش يقعد هذاك التفتيح، باش نكون صريحه 100% مع خواتاتي. ودائما كي نستعملوا الماسك هذا من الداخل فيه حبيبات، هادوك الحبيبات يقشروا le visage، donc نستعملوه une fois à deux fois par semaine فقط، ماشي كل يوم الاستعمال، لانه راح ي abîmer la peau تاعنا، يعني راح ينشفها كما نقولوا. نستعملوه خطره ولا خطرتين في الاسبوع فقط، وموراها دائما ترطيب، que ce soit le masque ولا le gel nettoyant. يعني كاين واحد الاخت قالت لي: احلام، gel nettoyant نشف لي البشرة تاعي. اي gel nettoyant في العالم تستعملوه بلا ما تستعملوا l'hydratation ينشف لك البشرة تاعكم. هذه كونوا على يقين خواتاتي، لازم الترطيب. Donc هذا يمد تفتيح للبشره plus l'hydratation plus كذلك المداومة عليه باش يعطيكم تفتيح. نروح نهضر على هاد le produit ولا هاد la marque en général. Le prix تاعها روعه، ال qualité تاعها ولا اروع، توالم كاع الفئات، que ce soit les étudiantes، que ce soit الناس النساء الماكثات في البيت، les jeunes اللي ما يخدموش، يعني اللي عندهم برك تاع chômage، ننصحهم بهاد le gel douche، راهو بزاف بزاف شباب. بالنسبة للمنتوج خواتاتي يستاهل باش تجربوه، واللي جرباتو ماذا بيا تكتب لنا les commentaires، parce que على بالي الحاجة اللي تعجبني انا تعجبكم. Les abonnés ديالي ربي يحفظهم وربي يخليهم، عندهم نفس le goût تاعي ونفس يحبوا نفس les senteurs، يحبوا نفس les produits اللي نحبهم انا. Même كي تنصحوني نتوما وتقولوا لي احنا نروح نشري ال produit الفلاني هذاك، يعني مثلا نروح نشريه يعجبني، عندنا نفس les goûts ونفس الاختيارات. Donc voilà، بالنسبة لهاد la marque خواتاتي نعطيها 10 sur 10، vraiment chapeau bas. ان شاء الله برك ما يبدلوا. ينقصولناش le produit، ان شاء الله يقعد كيما راه ويزيدوا يطوروا فيه، ماشي ينقصولنا منه. هكا ماذا بينا على المنتوج الجزائري كي يكون مليح نشجعوه ونعطيوه فرصة باش يزيد يخدم لنا حوايج وحدين اخرين. De préférence هادو اللي نكونسوميوهم بزاف، نشريو حاجة نتاع الجزائر وتكون توالم الجميع، خير ما نشريو حاجة تاع كابا. كيما les gels douche تاع كابا خواتاتي كاع يجيو غاليين وعندهم نفس الفعالية كيما هاد le gel douche تاع الجزائر. donc je préfère نروح نشري حاجة اللي تكون ناقصه في le prix وتوالمني، خصوصا كيما راني نقول لكم les gels douche، les dentifrices، هاد الحوايج اللي نكونسوميوهم بزاف. voilà الغزالات تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ان شاء الله تجربوه وتكتبوا لي تاني في les commentaires اذا عجبكم واذا ما عجبكمش، يعني قولوا لي الصراحة هكذا باش نتفاهموا. كما انا نقول لكم الصراحه، يعني حاجة اللي ما تعجبنيش نقولها نهضر عليها، والحاجة اللي تعجبني نهضر عليها كذلك. تهلاو في رواحكم، à la prochaine vidéo، ان شاء الله تبقاو على خير.